بعدك لكل حادث حديث. ان شاء الله نستناو، احنا ديما عندنا سنوات نتحدثوا في الموضوع هذا، وديما نستناو في موضوع جدي بخصوص ملعب للنادي الرياضي الصفاقسي. باهي، انيس عبد القادر بوجلباني يحب يطرح عليك سؤال. سي محمد، تفضل انيس. اهلا سي محمد، شحالك يا خويا؟ لاباس عليك؟ اهلا انيس، اهلا وسهلا. ça va؟ الحمد لله، يعيشك، لاباس. حبيت نتفاعل معاك سي محمد concernant الجمهور match l'Espérance. به نعرفوا كما قلت انت وانا نوافقك انه الجمهور يلزم اليوم يساهم في دعم الموارد المالية للنادي، وهذايا كيف ما رجالات النادي وقف الفترة الاخيرة ودعمت خزينة النادي. اليوم الجمهور زاد نفس الشيء، لازم يكون يدعم الموارد الماليه. هذايا من جانب، لكن مش نحكي شوية بلسان فئة كبيرة من الجمهور. يقول لك اليوم الجمهور CSS، اليوم match l'Espérance match مهم، ماتش معناتها يلزموا يتربح. هذايا من جانب اخر يقول لك احنا match l'Espérance هذايا فما برشا وليدات صغار، des étudiants ولا تلامذه، ما عندهمش امكانية انهم ياخذوا abonnement ب 100 دينار كيما قلت على ال prix هذايا. ولو انه راهو معناتها اذا نحبوا اليوم ال CSS تنتدب كيف ما قلت انت، انا نوافقك، راهو يلزم اليوم الجمهور يدعم خزينة النادي. لكن في المقابلة هذايا كنت معناتها نشوف فماشي امكانية انه يطرح التذاكر في المقابلة هذه، ومن بعد جمهور يكون على بينه انه راهو à partir من match l'Étoile راهو ما عادش فما تساكر، يا خويا تحب تدخل الاستاد خذ الاشتراك نتاعك وادخل. لانه كيف ما قلت لك الماتش هذايا je vois انه très très important من حيث النتيجة ومن حيث surtout دعم الجماهير للفريق. ممكن هنا سي محمد، نعرفش هل رايي باش يكون صحيح او لا، ممكن زاد نادي الصفاقسي ولا كهيئة تسييريه انتم خممتوا انه فرصة انه ماتش الترجي والاقبال ينجم يكون كبير على اشتراء اقتناء les abonnements. نفس الحجة سي انيس، نفس الحجة استعملتها اللي هي valable، لازم تكون valable de l'autre côté. لا معاك، انا راهو ماشي يلزمك تجي ماتش قوي باش الناس تجيك. ماك تعرف ثم جمهور ديما يجي وثم جمهور يجيك حسب الماتش à la carte، فهمتني؟ صحيح. هذه القصة اليوم انا ادعو الناس الكل، راهو ما ثماش قرار 100%، معناه ما في حتى عيب لا من هنا ولا من هنا. انا ادعو جمهور النادي الصفاقسي انه هذه فرصه، راهي 100 دينار ما هيش معناها نقول ناس عطات معناها مئات الملايين، ثم ناس عمرها ما عطات معناها des sommes considérables باش مالا كيفاش رفعنا الواحد المنع. هذا لمينا الفلوس باش نرفعوا المنع، وكيفاش باش نعملوا بعد باش نكملوا نخلصوا ديوننا ونخلصوا زاد التزاماتنا الكل. هذا كله ثمن سوات. انا نقول جمهور النادي الصفاقسي شنو هي تو كي تقسم تلقى تقريبا الماتش باش يتكلف ب5 6 دينارات، هذا ما يجيش حق باكو دخان. الناس وقت اللي فهمني انا نقول صحيح. انا متاكد تقريبا اللي الاغلبيه، رغم اللي كما قلت انت ثم فئة ربما ما عندهاش برشا فلوس وكل شيء، ممكن شوية يكبسوا رواحهم شويه، يشوفوا منين يدبروهم. هذاك هو النادي في حاجة اليوم برا دبر راسك.